السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم معايا فيديو جديد. سمحوا لي كنغبر عليكم. صراحه، علاش كنغبر؟ المهم بزاف الناس كيبقاو يسولوني علاش كنت كتغبري ما كتصوريش لينا بزاف. اش غادي نقول لكم؟ ما بغيتش انا نبقى نحط فيديوهات غير زعما باش نحط، ولا نصور غير باش نصور. فاش كتكون شي حاجه اللي فيها استفاده وكيكون عندي انا الوقت راني كنصورها. اما باش هكا نبقى نحط فيديو كل نهار راه ما يمكنش، غادي نولي نحط خربيق. يعني انا نولي غير كندور في الدار وكنصور لكم هاني مشيت للصالون، مشيت لبيت النعاس هادي. اجي وغادي نخرج، غنمشي نتقدى، غنمشي للسوق وغادي ندير ما عرفش. يعني الفيديوهات هادشي اللي غيولي فيهم، ما غاديش تكون فيهم شي حاجه شي استفاده كبيره. هذاكشي علاش انا مره ديما كنتعطل، ولكن فاش كنتعطل كنجيب لكم شي حاجه اللي غتستافدوا منها. المهم بلا ما نقوي عليكم قوه البلا بلا. المهم الفيديو ديال اليوم فيه الطبيله اللي صايبت الجليسه هذه اللي كتشوفوا، وحتى الطابي. بالنسبه كيف ما كيعرفوا البنات اللي عندي في انستغرام، كنت باغا واحد الطابي اللي هو مصايب على اليد. يعني ماشي اللي طابي اللي حنا كنشوفوا دابا، مصايب على اليد وجاني من مراكش. حليمه هي اللي جابته ليا. المهم من مورا هادشي غتعرفوا شكون هي هاد حليمه وشنو كدير. وبالنسبه للطبله حتى هي، كنت كنقلب على انني باش نشري شي طبله تكون كلها عود. ما بغيتش الزجاج، ما بغيتش المرايات، ما بغيتش الرخام، حيت ديجا انا دوزت هادشي صافي طلع ليا في الراس. بغيت شي حاجه اللي هي سامبل وتكون ديال العود وتكون صحيحه، وهادشي اللي درت، صايب الطبله ديال العود. المهم خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش غنقاد الكليسه هادي وكيفاش غادي يطلع. اول حاجه غادي نبدا بها، غادي نمسح لي زيتاجير باجاكس. كيف ما كتعرفوا انا لي مبل ديال الدار عندي كاملين كنمسحهم باجاكس فيه شويه ديال الخل. ما كنكثرش الخل على قبل الريحه، ما كنحملهاش ديال الخل، ما كتعجبنيش. فهاد ليطاجير هادي غنحط هاد الديكور هذا كنت خديته من كيتايا جيون. شحال هادي ما عقلتش على الاثمنه. المهم اغلبيه ديال هادشي ما عقلاش على الاثمنه ديالو، حيت خديته شحال هادي. بالنسبه لهذا خديته من ميروهم، هادو 3 بياس. حطيت هاد جوج هادو هنا لتحت، وهذاك الكبير ديالهم حطيته في ديك ليطاجير الفوقانيه. كيف ما قلت لكم خديته من ميروهم. هادي ديال الشمع خديتها من لاكاسا. وهاد الفراشه هادي هادو كنت خديتهم من ايكيا، خديتهم شحال هادي. ما عرفتش دابا واش باقين ولا لا، صراحه ما بقاوش كيبانوا ليا. صراحه زوينين ولا كاليتي ديالهم غزاله. هاد الاناناس هادي خديتها حتى هي من ايكيا بشي 100 وشي حاجه، راه باقا. وهادو خديتهم من ميروهم. كيف ما كتلاحظوا هذا هو الشكل ديال لي زيتاجير من بعد ما مسحته من الغبره وقاديت كل حاجه بلاصتها. راه ليطاجير الفوقانيه دايره فيها هذاك الكادر ديال ايكيا، نسيت ما وريتوش ليكم. وهذاك الفاز اللي حداه حتى هو ديال ايكيا. الفاز وقيله ما بقاش، والكادر راه موجود كيدير 43 درهم. دابا غادي ندوزو لي كوسان. غادي ندير، خديت هاد لي هوس هادو من ايكيا في الموطارد. والعماره ديالهم حتى هي ديال ايكيا، غير هي العماره ما زويناش، خسرات ليا ما بقاتش بحال الاول. دونك خاصني نبدلها باش يجيو شويه واقفين. وهاد الكوسان هذا بلون نوار. كيف ما كنت شاركت معكم قبل، قلت لكم بلي خديتهم ميروهم ب 119 درهم المخده. دابا غادي ندوز لا ديكوراسيون ديال لا طابل. كيف ما كتشوفوا هذا سي ان كادر فوتو، ونورمالمون كادر فوتو خديته من مسيو بريكولاج ب 95 درهم، فيه جوج زجاجات كيشدوا التصويره من الوسط. انا فاش شفتو مسيو بريكولاج قلت غادي نديرو بحال شي بلاطو. خديت هاد الكلوش هادي، خديتها من ايكيا، وقيلا شي 49 درهم.
وهادو كنت ديال اكسيون هكا جابتهم ليا كريمه. غادي نخليكم نيميرو التليفون ديالها في صندوق الوصف. وهذا الفوغور هذا نوار، بغيت نديرو وسط هاد لاكلوش. دابا تشوفوا الشكل ديالها. مهم زعما غابيل لهادوك لي كوسان وداكشي اللي محطوط فوق الكنابي. ابري غادي ندير هذاك واحد فحال ان بلاطو. هذا كنت خديت فيه نوار بلون، كنت خديتو من ميروهم تا هو كنت شاركتو معاكم. خديتو واقيلا قلت على الثمن وقيلا 149 درهم. وهذوك اللي فوق منه ديال اكسيون حتى هما جابتهم ليا كريمه. وهاد ديفيوزور هذا اللي كان حماق عليه تا هو ديال ميروهم، صراحه غزال. وهنايا فتحت هاد لاطابل هادي غادي ندير هاد الكتوبه هادو. هذاك ديال ايف سان لورون كنت خديته من مراكش. وهذوك الكتوبه اللي فوق منه ديال راجلي، بانت ليا لا كولور كتشبه لا كولور ديال لا كوسا، وقلت نديرهم هنا. وكيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي. المهم قديت كل حاجه في بلاصتها. هذه هي الطبيله اللي صايبت. صراحه عجبتني بزاف. شي حاجه اللي هي سامبل، مخدومه على اليد وصحيحه، ماشي بحال دابا هادشي اللي ولينا كنشوفو دابا. هو داكشي راه زوين، ولكن انا حيت دوزتو صراحه طلع ليا في راسي. بغيت شي حاجه اللي تكون سامبل، ما كتملش صراحه. هكا الطبالي ديال العود ما عمرهم ما كيتملوا. مازال كان عندي الرخام، عندي طبله ديال الزاج، المرايات، داكشي كامل يعني. انا مجرباه صراحه كيتمل وماشي عملي. ماشي عملي بحال دابا الطبله اللي كانت عندي انا ديال الرخام ثقيله شويه صراحه. هي زوينه، هي عمليه. الرخام ما تيوقع لي والو، سورتو فاش تكون شي كاليتي اللي هي مزيانه. غا هي صافي دغيا مليتها وما جاتنيش مع الجلسه. فاش بدلت الكنابي هكا في الباج ما جاتنيش. درت هذه بيضه باش تجيني مع لي مبل كاملين اللي عندي في الدار. كيف ما كتعرفوا عندي لي زيتاجير في البيض، وعندي لي مبل ديال الصبابط وداكشي في البيض. من بعد غادي نشارك معكم داكشي الاخر ان شاء الله في هذا الكولوار هذا كيفاش مقاداه والدخله ديال الدار ان شاء الله. غادي نشارك معكم كل شيء بالتفصيل. المهم والطابي حتى هو كيف ما كتلاحظوا شي حاجه اللي هي اوريجينال، اللي ما كتلقاش اي واحد كيزعم عليها، وشي حاجه اللي هي مخدومه باليد. يعني الحاجه فاش كتكون مخدومه باليد كتكون عندها واحد القيمه وحده اخرى، احسن من شي حاجه اللي غتاخدها هكا واجده كيصايبوها في ماشين ولا هذا. المهم بالنسبه للطابي والطبله راه صايبتهم عند حليمه. انا غنخلي لكم هي اخر حاجه غادي تشرح لكم شنو هي الخدمه ديالها. شنو كدير اون جينيرال، كدير بزاف د الحوايج ماشي غير الطابي وهاد الطبالي ديال العود وداكشي. المهم غنخلي لكم هي غادي تشرح لكم احسن مني. وصافي. المهم دابا غادي نوريكم الشكل النهائي ديال الكنابي كيفاش جا. دخلت عليه لا كولور موطارد. صراحه تيعجبوني هاد انا باغمي لي كولور اللي كنحماق عليهم هو الموطارد. كيعجبني الباج، النوار، البلون، الموطارد. هاد لي كولور كنحماق عليهم بزاف، هما المفضلين عندي. دخلتهم هنايا في هاد لي كوسان هادو. ودرت هاد المخدات هادو اللي كنت خديت من ميروهم. وهنا لا ديكو كامله في الدوغي باش تجيني هكا مع هادوك لي كوسان اللي درت. لو طابلو حتى هو فيه النوار، فيه الباج، وهنايا فيه هاد الضريبات هادو بالدوغي، يعني جاي مع هادشي كامل. ولي زيتاجير صراحه هاد لي زيتاجير ولا لا بون افير. بالنسبه لي هكا ما عندوش اسباس فين يدير مبل تيفي كيجيو فنين. خاصكم غير تعرفوا كيفاش تقادوهم وتحطوا فوق منهم لا ديكوراسيون تكون شي حاجه زوينه. كيجيو غزالين صراحه، ما عمرني ما ندمت عليهم. بالنسبه للكنابي البنات، الكنابي اللي غادي تدخلي عندي جديده، غنقول لك رجعي الفيديوهات اللي عندي قبل. كان عندي الكنابي في الكرونه، كان عندي واحد الموديل اللي المهم اي وحده غطلع تدخل عندي جديده وباغا دير بحال داك الشكل ما نصحكش به، حيت غادي يكرفسك ديال بصح. وماشي انا الوحيده اللي قلت هذيك الهضره على داك الكنابي. بزاف الناس هضروا معايا فاش شافوني بدلته، هضروا معايا وكيتشكاو من داك الشكل، قالوا لي بلي كرفسهم بزاف.
لهداك الموديل غادي. المهم رجعوا الفيديوهات ديالي قبل، كان عندي في الكورونا، رجعوا عندي فيديوهات اللي في القبل غادي تعرفوني علاش كنهضر. حتى لا كولور ما كانش جاياني نهائيا مع الصالون، حيت كان عندي هو الاول عاد صايبت الصالون بلدي. هاد لا كولور بيج صراحه ارتحيت فيها بزاف، وحتى لي كوسان هكا كل مره تندير لهم في شكل، ما تنخليش غير هكا. مره كندير الكري، مره كندير الباج والمارون. هاد لا كولور غادي كتقدري تماغييها مع اي لون اخر. المهم كيبان لي طولت عليكم الهضره بزاف، سمحوا لي. انا راه فاش كنبدا نهضر صافي ما كنسكتش، انا هي كنسكت في دقه وحده، هي كنبدا نهضر وما كنسكتش صافي. لو طابلو حتى هو ديال ميروهم. نسيت ما قلتش لكم، لو كانابي صايبوا ليا محمد، انا غادي نخلي لكم حتى هو النيميرو التليفون ديالو ولا باج انستغرام ديالو في صندوق الوصف. وحتى حليمه غادي نخلي لكم حتى هي لا باج انستغرام ديالها والنيميرو التليفون ديالها في انستغرام. راه اللي جا من طرفي ان شاء الله غادي تهلاو فيه وغادي يديروا معاه ان بون بري. صراحه اصلا هما بجوج كيديروا اثمنه مزيانين. محمد نيت حتى هو تبارك الله عليه، ما كاينش اللي جات تشكى ليا منه، كلشي كيجي كيقول لي الله يرحم الوالدين على داك السيد. وصراحه هادشي فرحني، كيعجبني الحال فاش كنوريكم شي واحد وكيعجبكم، يعني ما كيديرش معكم شي مشكل. وفاش كنوري شي واحد وكيدير معكم شي مشكل واخا يكون غير بسيط، صراحه كيبقى فيا حال ما كيعجبنيش الحال. حيت اللي كنبغي راسي راه غادي نبغيها لواحد اخر. المهم يلا نخليكم دابا مع حليمه غادي تشرح لكم خدمتها، ونخليكم على خير ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. السلام عليكم. السلام عليكم بنات، نقدم لكم راسي. انا حليمه اركيتكت انتيريور. الوغ نشرح لكم شويه لاكتيفيتي ديالنا شنو كنديروا فيها. الوغ اون برون لي بروجي كلي اون مان. دونك اي حاجه عندكم ابارتمون، ميزون، فيلا، اي حاجه ولا ان بروجي كوميرسيال كاريمون بغيتو تاميناجيوه ما عرفتوش منين تبداو، كناخذوا سو جونغ دو بروجي كنبداو معكم ايتاب بار ايتاب. من الاول كنديروا دي بروبوزيسيون سو فورم دو بلان 2D دي كونسيبسيون 3D باش تقدروا تشوفوا ديروا اون بريفيزواليزاسيون ديال ليسباس ديالكم قبل نتوما ما تفاليديو اي بروبوزيسيون. دونك اون فوا لي بروبوزيسيون فاليدي كندوزو لا فاز اللي كنطبقوا فيها هذوك لي بروبوزيسيون اللي حنا اتفقنا عليهم. Après, mis à part le service clé en main ou tout ce qui concerne les propositions, كنقدروا نديروا tout ce qui est tapisserie sur mesure ولا menuiserie sur mesure. يعني كنخدموا لي كانابي، كنخدموا لي صالون بلدي، كنخدموا لي طابل ديال العود. فوالا دونك كاع اي حاجه متعلقه بالعود، لي موبل تيفي، اي حاجه خصاتكم راه مرحبا بكم. وبيان سور لا جيتو من الطرف ديال الكنزه راه زعما غيكونوا دي جيست دو جونتيس وغادي يكون غير خاطركم ان شاء الله. دونك فوالا سيتي ان بتي بو سا لاكتيفيتي زعما اون غرو. وإلا خصاتكم شي حاجه تقدروا تسولوا كنزه ولا تسولوني انا ديريكتومون، ونقدر نشرح لكم زعما شنو كاين على حسب لا فورمول اللي نتوما محتاجينها ولا على حسب لا بريستاسيون اللي نتوما محتاجينها. دونك فوالا سيتي تو اي